السلام عليكم، صباح الخير في الاول. ان شاء الله عقليكم مثل bien، ان شاء الله راكم كاع بصحة جيدة. اليوم نديرو مع بعض وصفه المطلوع. بزاف بنات قالوا لي ديري لنا وصفه المطلوع، صافي شحال déjà درتها déjà بصح نعاودها. donc نبداو كيف كيف. بسم الله. نسحقوا رطل سميد رقيق، 500 grammes de semoule fine، رطل سميد رقاق. 2 cuillères à soupe de lait en poudre، سنات نتغنجاوين الماكلة اللحظة. زوج مغارف كبار حليب غبرة، مغرفه كبيرة سكر، طنجره الماكلة نسكر، مغرفه كبيرة ملح، طنجره الماكلة الملح، مغرفه كبيرة هكذا خميره فورية، une cuillère à soupe de levure boulangère. كي داير على la levure fraîche هتايا، donc على 25 grammes de levure fraîche. طنجره الماكلة تمتون المطلوع نكدا على تمتون تاي fraîche هاكي تنوز déjà. je mélange هاد الحاجة كلشي الواقع. نكيلي سرنو غالا المطلوعه، سرنو غالا farine هذايا، وسرنو 3 cuillères à soupe، 3 cuillères à soupe d'huile، ثلاثة نتغنجاوين الماكلة الزيت، زيت normal. donc ثلاث مغارف كبار زيت. نقربوا شوية باش تشوفوا bien. دوكا نجمع la pâte تاعي، ثورة تجمع la pâte هي تجمع juste هكا. كنا نخدم غروم دا جمع كان de l'eau tiède bien sûr، امان ماشي حمان مليح، juste tiède. تتجمع la pâte هي. تمتون سميت le lait en poudre لحظة على الغاز باش كديفوغ اريالي bien. العالي تتعلمتي الخبز، ال pain hamburger، tous les pains ونيت على لحظة العالي تسخلط. حتى هي جمع قتيل la pâte ينو تتعرف غير هي une minute هكا كان قسمات هاد نجمع bien. تزمر ما تعلمت ال pétrin، تقدروا ديروه بال pétrin، بصح انا نحب نديرو هكذا باليد باش نتحكم très très bien على la pâte. هذا يتسوى مني باش تجمع ثورة تعلق هكا، تعلق ب la boule هكا. حتى هي couverte البلاستيك تتجر 5 دقائق شاباس. je laisse 5 minutes et je reviens. هذا هي après 5 minutes نجمع ب la pâte. هذاك ماسيغ سرنو غامان بالعقل، نبدا نزيد الماء غير بشوية. la pâte نزيد تقور mais à force سرنو غامان تسرح. donc ندلكها دوكا حتى يدخل كاع الماء، sinon la vidéo تخرج طويلة. هذا يكش مني كلا مانية تورا سرنوض شوية، نزيد غير بشوية زرنو شوية شوية مان. Je mets l'eau par petite quantité et je pétris. هاي شربت كاع الماء، هاي المطلوع يسوي كلا مانية. donc نسرنوغ شوية شوية. حتى تولي un peu liquide، ماشي liquide mais تولي comme pâte تاع الخفاف. مي تسرحي مانيس la pâte هي. هاي بدات تطلق روحها، حتى تكماسي تفاوت la pâte هي bien. ما تكماسي كان la pâte تخدم des bulles ترتيق، ça veut dire elle est réussie. شوية وانا vraiment شوية شوية كنعتمدو، sinon كنت كلح la pâte هي. هاي ديك la pâte تاعي حتى هي مكيفه، حتى هي collante. دوكا نخليها تخمر نص ساعة حتى لساعة، اللي عنده الوقت يخليها ساعة، sinon 30 minutes ça suffit. تتجرى تالي غتقل ساعة نتايا، واللي يبغى نتيجة من الساعة c'est rien نكاس على juste وانا سفل وتتجر التالية. حتى هي la pâte ينام كيثوليا، حتى هي زرم ما شاء الله الله يبارك. تورا اثر زغط لويا كبير. هي تبدو غوندو باش كتعلق سنات نتخبي مزيان. تاسع العكايه باش كتتجمع بلا بول، هي كايك les techniques نيما هكا تورا تعلق. Allez, doucement. Qu'on peut pas jouer avec ses affaires. ترى على الغكاية. تسرسر شوفوا السميلة هي هكا. هكا تزمر ما تعلم السميد على بلاص الفرينة على بلاص السميد، كي على غاس سميد نتايا. وهذا نغادي على شوية سميد داير باش كنت تصدى طاره. ورا تمسح كاينه تنقاق. هكا حتى هي la première تاع على طرشونه يسوفل فاش ترنا تالي تجرا كيتورا زكد الساعة ناطنين. ونعلق la deuxième. حتى la deuxième هي. Alors la même chose que la première. Je préfère direct d'ailleurs. هكا وتعلق السميد داهن كيف هكا حتى هي تعلق sauf ال torchon حتى هي داهن هكا تقلبوه وتدور هكا. هذا علق شوية سميد comme la première باش كنت تنطط. تقدروا ديروا الزيت على place تاع سميد، زعما الناس تعلم الزيت على place سميد هي باش كي وتنطط. هذا زعما les bulles اللي تخدم la pâte هي. ولا تعال هكا je vais l'aplatir سوفوس كان ماشي س ال rouleau. حتى هي la deuxième تورا تجا التالية نخليها تخمر نص ساعة ازقل الساعة. تورا تسوغ المطلوع لنا هذا نسلوي غاس المطلوع une fois تسوم sur feu doux. هذه اللي وين شايله مليح. نسحها طاجين شوية الزيت. هذا هي donc شعل غاس يحمى sur feu doux bien sûr. تورا نعلق تنطلع voilà غتسو voilà نسطي شوية mais c'est rien. تقلبها تسوي شوية كان تقلبها voilà علقتي دار دايه باش كتقلبها voilà. تتحرك هكا باش كتوكل كيف كيف. تنقرص ال cure-dent هي بتلمس voilà. تتحرك هكا هكا tout le temps tout le temps باش هادي يوكل كيف كيف باش يطيب كاع بوجه واحد. نحركو هكا تورا تحركي مزيان tout le temps. العالي طاجين نفخار نكسار يون بصح يتنطط. ما تحب طاجين نفخار ديفغ يتراسيك لي طباع يشبه الله غالب يتنطط. j'ai tout essayé سياغ الزيت سياغ يتنطط quand même. donc على شوية الدورة هكا باش كتكون الريوفه هي حتى هي ثوات من زويده هي تجا داير de côté. هتسوى la deuxième. hop là بسم الله. La prochaine fois, alors juste que torchon, ماشي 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 ال papier sulfurisé. Je préfère torchon يتنطط كل. هي انت la première نمشي توا تنجي غادي سميت شوية. هي تتحرك العقل كان. Voilà. المطلوع يتوا sur feu doux راكم دعاوده parce que ما تشعل الماء مليح. شوف لاذي وزداخل الخاطر لا تقلبوا déjà. Voilà وتتحركها. حتى هي ثمن زوج ثمانية بتاخد déjà parce que الراوي ويسند تشن زرا ها تتبطوغ على 4 حتى هي. ما تزعم bien ها الراوي تاع سنت الصباح باش كتجن. Donc الله حسن فكر المطلوع خدتنا كيما نيس en attendant تجني منسيه. Allez, prends un torchon. العلي؟ Oui, sur le torchon. ها؟ تحبي؟ اسمي سدادو؟ ها؟ مطلوع. Oui, les torchons. حتى هي la deuxième. وليك المطلوع تاعي هذا هي المطلوع ينو. Regardez. لا غالب j'ai fait deux mais regardez شو دي قيمن mes enfants l'ont mangé اكنيا الراوي وتشنتا كنيا حافيه. هذا هي يفرط très très bien. زرما مشيت نعوجي مانيس. دار طبعا. Donc voilà الوصفه تاع اليوم la recette نواسي المطلوع à l'ancienne سميد. Donc ما تعجبون la recette هي وسهما راه un j'aime un commentaire. Je vous dis à très vite, إن شاء الله, avec d'autres recettes. Prenez soin de vous. سلام.